السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتي مطبخ ام برهان. كي راكم خواتاتي ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه تاع بركوكس مع هذا البرد هذا ما يليق. وصفه رائعه بطريقه خطوه بخطوه، يعني عطيتكم كامل الخطوات باش يخرج لكم البركوكس تاعكم بنين ورائع. دونك تبعوا الخطوات خطوه بخطوه باش يخرج لكم رائع ومحرحر كيما البركوكس اللي درتو انا، يعني صدقوني البركوكس اللي نديرو كامل يشكروا فيه. دونك نبداو ما نطولش عليكم، ما تنساوناش بلايك واشتراك في القناه. عندي زوج طراف تاع الدجاج، يعني كل واحد يستعمل الدجاج على حساب الطاقه. الدجاج دوكا راه غالي، يعني حبه كبيره تاع البصل، زوج حبات كبار تاع الطوماطيس مسكرفجين، عندي 3 حبات تاع كروطات، 3 فصوص تاع الثوم و3 حبات تاع البطاطا، مغرف كبيره تاع الطوماطيس مصبره، فنجال تاع الحمص منفخ، وعندي نص ربطه تاع قزبر، وهذاك العرش تاع الكرافس انا ما راحش نستعملو، مي كاين اللي يستعملوا، نتوما دبروا لسانكم. عندنا تاني فول يابس، هنا راني منفخاتو قبل بزوج سوايع، شوفوا باش يولي يتقشر معايا، راح نقشرو ونرمي به على حسب كمشه كيما راكم تشوفوا. يلا مع بعض نبداو في الوصفه تاعنا. نرميو الطرف تاع الدجاج تاعنا يتقلاو مع الحبه تاع البصل، نخليهم يتقلاو مده 2 دقائق، نضيفوا عليهم الخضره تاعنا اللي كنا مقطعينها من قبل، اللي هي 3 حبات كروطه، 3 حبات بطاطا، 3 فصوص تاع الثوم، نقطعهم بالخدمي، يعني تقدروا ترابوهم، بصح انا نحب نقطعهم شرائح. كما راكم تشوفوا نضيف لهم ايضا الفنجال تاعنا تاع الحمص المنفخ، كما راكم تشوفوا معايا، ونضيف لهم كمشان تاع الفول اللي كنت نقيته كما قلت لكم، نفخته قبل بزوج سوايع ونقيته. يعني هاد الفول يابس يتباع عند العطار اللي يبيع لي زيبيس، وتشريه تنفخيه في الماء مده ساعتين تقدري تنقيه بكل سهوله. هنا درت مغرف تاع طماطيس مصبره على الحاشيه باش تتقلى معايا، بعد ما تقلت شويه ضفت عليها زوج حبات تاع الطماطيس مسكرفجين، ونخليه كل شيء يزيد يتقلى مع بعض. وهنا راح نضيف نص مغرف صغيره نتاع الحرور، نص مغرف صغيره نتاع السكنجبير، ومغرف صغيره تاع فلفله حمراء باش يجينا حمر، البركوكس يحب يجي حمر. راح نضيف ايضا نص مغرف صغيره تاع الكركم، شويه تاع الزعفران، وراح نضيف ايضا نص مغرف صغيره تاع راس الحانوت تاع بركوكس. يعني هذا راس الحانوت تاع البركوكس مهم جدا انه يكون شباب، يعني كي تروحي عند العطار، روحي عند عطار مليح يبيع لي زيبيس شابين وقولي له اعطيني راس الحانوت تاع البركوكس، لانه كي يكون راس الحانوت تاعك شباب راح يخرج البركوكس تاعك هايل. هنا ضفت ايضا نص مغرف كبيره تاع الملح، وراح نضيف معاها مربع تاع الجامبو دجاج. هنا اللي ما تحبش تضيف الجامبو تقدر دير مغرف كبيره تاع الملح وما تضيفش الجامبو، لكن الجامبو راح يعطي بنينه بزاف للبركوكس تاعكم. انا ضفت مربع دوكا وراح نزيد نضيف مربع كي طيب معايا. وهنا ضفت نص ربطه تاع القزبر تاعي، راني قلعتها حزمتها بالخيط عاود درتها، ونسقي على البركوكس تاعي ونخليه يطيب على نار متوسطه مده ساعه. كما راكم تشوفوا المرقه لازم تكون معنا حمراء، وبعد ما يطيب نصفيو الخضره تاعنا اللي هي الكروطه والبطاطا ونطحنوهم مع بعض باش نعقدوا المرقه تاعنا. يعني هاد الوصفه تاع امي تخرج هايله هايله، ربي يحفظها. ولي داق البركوكس سقسى عليه. دونك هاولي الخضره تاعي بعد ما طحنتها راح نضيفها للبركوكس باش يتقال معايا كما راكم تشوفوا، باش تجي المرقه تاعو خاطره يعني ماشي خفيفه. واش كيما شفتوا راني قلعت الطراف تاع الدجاج باش ما يتفتوش معايا. ضفت نص ربطه جديده تاع قزبر وقرن تاع الجويه حار. هنا القرن نضيفه كيما هو باش ما ومع التالي باش ما يطرطقناش ويطلق لنا الحروريه بزاف. ضفت مربع تاع الجامبو دجاج وزوج سنات تاع الثوم كيما شفتوا سناتي كبار، ونخلي البويون تاعي يغلي معايا مده دقيقتين. نروحوا نجهزوا مع بعض البركوكس. يعني نتوما بداو في البركوكس من قبل، غير انا هنا تفتح الفيديو
ما راهش نيشان. يعني انا الاولى درت البركوكس تاعي فورته ووجدته، من بعد طيبت المرقه تاعي وراني ضفت لها نص مغرف تاع قزبر مرحي ومغرف ونص تاع راس الحانوت وخليتها تغلي مده 2 دقائق. هنا راح نوجدوا مع بعض الدرسه. عندي في المهرز درت شويه تاع ليدام قلعتهم من الكيكوط من القدره تاعي. راح نضيف عليهم قزبر مقطع وربع فصوص كبار تاع الثوم. انا الفصوص تاعي كبار بزاف، نتوما شوفوا على حسب الفصوص تاعكم. راح نضيف ايضا 2 مغارف تاع راس الحانوت ونضرب الدرسه تاعي شويه بالمغرف تاع المهرز. يعني هنا كلشي راه مقطع، ماش راح تحتاجي تضربيها بزاف. حنا في الدار نستعملوها في المهرز تاع الحديد ونديروا القزبر كيما هو والثوم كيما هو وندرسوها. مي انا ما كاش عندي مهرز تاع حديد وهذا ماكو عارفين ما يهزش، قطعت كلشي وراني درتها كيما هكا كيما كنتوا تشوفوا معايا. وهذه الدرسه راح تطيب بنه رائعه للبركوكس تاعنا، يعني ضروريه ما تقدروش تستغناو عليها. دونك راح نوجد معكم البركوكس وكما قلت لكم تنجموا تبدوا به. انا بديت به هو الاول ومن بعد درت المرقه تاعي. هنا عندي 500 غرام تاع البركوكس شريته من عند العطار، يعني يبيعه بالميزان. راح نشلو مرتين، نشلو ونصفيه، نعاود نشلو ونصفيه باش نتخلصوا من كاع دوك الشوائب والسميد والصوالح اللي يكونوا فيه كما راكم تشوفوا معايا. هنا راح نشيلو البركوكس تاعنا كما راكم تشوفوا، راح يطلعوا كاع الرواسب تاعنا من الفوق. نصفيه نشيلوه المره الثانيه ونديروه في الكسكاس تاعنا يقطر حتى ينشف، يعني مده 10 الى 15 دقيقه. وهنا بعد ما نشوف معايا البركوكس تاعي ومرت 15 دقيقه راح نردوه في القصعه ونضيف له السر اللي هو 2 مغارف تاع المايزينا. انا امي تضيف المايزينا، كاين ناس تضيفوا الفارينه، يعني بصح بالمايزينا نسيتو بالفارينه بالمايزينا احسن بكثير. دونك المايزينا علاش نضيفوها باش البركوكس تاعك كي تطبخيه ما يتعجنش معاك، يبقى معاك يعني حبه وحده كل حبه بحبتها. نحكوه شويه بهذيك المايزينا ومن بعد نسيحوه في البوسيار، يعني باش تهود ديك الزوائد تاع المايزينا معنا. نسيحوه غايه، يعني دوك تشوفوا راح يهودوا معنا الزوائد تاع المايزينا وحتى الزوائد تاع السميد اللي كانوا في البركوكس. وهنا بعد ما كملت التسييح شوفوا واش بقاو معايا زوائد. نرجعوا البركوكس تاعي في القصعه، نضيف له 2 مغارف حتى 3 مغارف تاع الزيت، مغارف كبار يعني. انا هنا درت عيني ميزاني يعني مستعملتش المغرف. ضفت له كميه نتاع الملح وراح نحكو شويه نعمرو في الكسكاس ونديروه فور، يعني نفس الطريقه تاع الطعام اللي نفوروا بها الطعام. يعني نفوروه المره الاولى نقلعوه نديروا له الماء، نعاودو نفوروه المره الثانيه ويولي جاهز معانا. دونك انا هنا ما حبيتش نقطع لكم المقاطع ولا نسرع لكم بزاف منها، يعني باش المبتدئات اللي ما يعرفوش يفوروا الطعام ولا يفوروا البركوكس يعرفوا في هذا الفيديو. مي اللي تعرف تنجم تتخطى هذا المقطع. هنا راح نديرو يفور حتى يطلع معنا الفوار من الفوق، نعرفوا بلي البركوكس تاعنا كيما راكم تشوفوا سي بون فار. نقلعوه نقلبوه في القصعه تاعنا. وهنا حرزوا تحرقوا رواحكم، يعني راح يكون حامي. ونحلوه غير بالمغرف تاع اللوح. يعني كما تشوفوا الدخان طلع غطى لنا كاع الكاميرا. وهنا بعد ما حليته بالمغرف راح نضيف له فنجال تاع الماء، فنجال كامل راح نستعمله 500 غرام تاع البركوكس. نرشو كيما هكا. نحكو شويه ونخلوه نغطيوه ونخليوه حتى ينشف معانا. خليوه مده نص ساعه حتى 45 دقيقه، يعني لو كنتي مزروبه 20 مينوت راح تكفي.
وهنا بعد ما نشف معايا جيت عاود حليته شويه كما راكم تشوفوا، يعني ما لازمش يبقى فيه كامل الماء. نعمرو في الكسكاس ونعاودو يردو يفور للمره الثانيه ويولي جاهز معانا للطبيخ باش نطبخوه في البويون. هكذا. وهنا بعد ما فار معنا خلاص ولا جاهز باش نطبخوه. دونك نطبخ البركوكس تاعي مده 10 دقائق برك، يعني رانا مفورينو 2 تاع المرات، راه طايب البركوكس تاعنا راح نطبخوه ما يفوتوش 10 دقائق باش ما يتعجنناش. هذه لازم نتفاهموا عليها. انا هنا راني حسبت لكم الوقت، طبختو 10 دقائق. وراح نضيف له من هذيك الدرسه اللي صنعناها كما راكم تشوفوا باش تزيد تطلق فيه البنه وتشوفوه معايا في طبق التقديم. وهنا البركوكس تاعنا بعد ما وجد كما راكم تشوفوا فيه جا رائع، يعني بنه ما شاء الله. راني زينته من الفوق بالدجاج اللي فتتو، وهذاك شويه حار اللي كنت راميته الداخل درت له شويه تاع الدرسه من الفوق ورشيته بشويه تاع راس الحانوت. شوفوا كيفاش جا معانا هايل رائع. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، ديروها وتخليونا رايكم في التعليقات. دونك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه، تفعلوا زر التنبيهات باش يوصلكم كل جديد. نلقاكم في وصفات اخرى ان شاء الله، ومع السلامه.